بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم اخواني الكرام. في هذا الفيديو غتشوفوا معنا الزراعة ديال البصل مع التسميد وتهيئه الارض كما كتشوفوا معنا ان شاء الله باذن الله. وغنتكلموا على اهم النقط في هذه المراحل ديال الزراعة ديال البصل باش يكون عندكم واحد الانتاج كبير وهائل جدا. اول مرحلة كنديروا غبار البقر كما كتشوفوا معنا. السلام عليكم، انت كي داير المهدي؟ والله حفظك خويا نور الدين. انت اش كدير؟ اخويا كما كتشوف معنا كنديروا غبار البقر قبل ما نزرعوا، كنديروا هاد غبار البقر، راه مهم جدا. ولا بغيتي الانتاج ديالك يكون قوي ويكون واحد ال tonnage يوصل حتى 60 طن، 70 طن في هاد الخضاريه، دير راه مزير خصك ديال تخدم. البقر. دير مزير ولا ديال الغنم. تقريبا المهدي؟ خويا كندير من 5 حتى من 4 حتى ل5. ديال الكاميوات. ديال هاد الكاميوات، هاد الفاياجات، هاد الشاحنات كما كتشوف معنا. 5 الفايات. وخاص يكون واحد غتشوف المزير اللي يكون مزير وجوده عاليه. على الحساب وديال التقني راه غيولي عندك مزير اكثر من التراب تما كاين. وخصك تخدم الارض ديالك، ضروري خدم ديالك، وكثار عادي، 4 الفاياجات، 5 راه عادي. كما كتشوف معنا راه جوده. جودة. تبارك الله، اللهم بارك في هاد مليح، الغبار. تبارك قبل ما بعد ما درنا الغبار كنضربوا دابا بال trois disques، نقلبوا هذاك الغبار. ضروري طول الارض. ضروري طول، وحتى هو لك كنتي مكثر وما درتيش les coups راه غيصوطي لك الفلاح. خاصو يتخلط مع التراب. خاصو يتخلط مع التراب، واخص غيخدم السنة الجايه، اخص غيخدم السنة الجاية واكثر. تبارك الله، خصك تهيئ الارض ديالك. وراك مغاورة. راه غادي دير تهيئة الارض راه تهيئة الارض راه مهمة جدا. ضروري راه تطول عندها الأرض. دور كبير، عندها دور كبير في النمو في الاول ضروري. كما كتشوفوا معنا الغبار ديال البقر عفوا. دابا كندوزو ال rouleau. ال rouleau تا هو ضروري ال rouleau. هذه خاصك المرحلة مهمة دابا جدا. بغيت نعرف نسولك انا هاد النقطة ديال ال rouleau، لا شنو هو الدور ديالو دابا؟ اول حاجة كيقاد لينا الارض كما كتشوف، وكيرد التربة كينيلها مزيان، ما كيبقاش هذاك الطوب يكون في الارض ديالك، وكيسوي الارض مزيان كما كتشوف معنا، وكيسهل التخطاط. الا بغى اللي تخطط غتشوفوا معنا التخطاط ان شاء الله. بعد ما قمنا بال rouleau دابا غندوزو ال NPK. NPK شحال كدير في الهكتار؟ NPK ما درنا دابا غبار البقر غنديروا غير 800، والناس 800 حتى 600، والناس اللي ما دايرينش الغبار البقر يديروا طون. ضروري. يعاودوا به طون. ويعاودوا ب 800 ولا 600 كيلو. الناس اللي عندها الامكانيات دير طون، راه قد ما عطيتي ال NPK. بالنسبة لبنادم المهدي دابا بغيت نسولك، ال NPK راه عندها واحد الدور ياك في الفراش؟ الفراش راه هو كلشي. وضروري قبل الزراعة ضروري NPK. NPK. ضروري، الناس اللي عندها الامكانيات راه الارض قد ما عطيتيها تعطيك. تختار. ضروري. واش مخطيه المهدي؟ مخطو على 75، باغي نزرع على 3 في هاد القطار هذا غنزرعو على 3. كما كتشوفوا معنا هذا مخطط على 75. بالنسبة للتخطاط على 3 كينقص لك شوية ديال الصمطه. كينقص عليك ال goutte à goutte. goutte à كما goutte. كتسمع كينقص عليك تقريبا ال goutte à goutte. ينقص واحد ال rouleau في الكتار ولا جوج؟ كما كتشوف معنا هذه هي الطريقة ديال الزراعة ديال البصل على 3. على 3. اللهم بارك. وكما دويتي على واحد النقطة هذيك ديال 75 ولا ديال 55، راه قد ما بعدتي شوية خطوطه كتفادى المرض ال mildiou. المرض. هاد الخضاريه شوية ما كتجي في الوقت ديال الشتاء والرطوبة. كيكون ال mildiou. كيكون ال mildiou كثير، كتفادى شوية قد ما بعدتي. الا كانت قريبه كتعطيك كتجيب الامراض ال mildiou شوية، ما بزاف. كتدخلش التهويه بين بين خط والخط. كما كتشوفوا معنا هذه هي الطريقة ديال الزراعة. الخدمة نقية خويا، الله يسهل. واش دير الارض راه عطيها تعطيك، راه كما قلنا. واخوان اللي بقى حتى الاخر يدير متابعه. والسلام.